من أسبوعين وتحديدا في 20 يوليو أصدرت الخارجية البريطانية بيانا تحذر فيه رعاياها في مصر عن طريق سفارتها في القاهرة. الإنجليز قالوا أنه من المرجح شن هجمات إرهابية في مصر، وعلى الرغم من أن هذه الهجمات تحدث في شمال سيناء إلا أن هناك خطر وقوع هذه الهجمات في جميع أنحاء البلاد. قد تكون عشوائية، قد تستهدف قوات الأمن المصرية، المواقع الدينية، التجمعات الكبيرة، الأماكن التي يزورها الأجانب. لم يتوقف الأمر عند هذا. الخطوط الجوية البريطانية علقت رحلاتها لمصر، وفورا تبعتها لوفتهانزا الألمانية قبل أن يتراجعا بعد ذلك فيما وصف حينها بضغوط مصرية هائلة. لم يقدم أحد حينها أي تفسيرات تزيل الغموض عن السبب في هذه الإجراءات والتي بدت مفاجئة للكثيرين، بل إن علامات الاستفهام تزايدت بعد أن قامت رويترز بشكل مفاجئ أيضا بإعادة نشر تقرير خاص تحت عنوان هكذا شدد السيسي قبضته على الحكم. تحدثت فيه رويترز عن النفوذ الهائل لعباس كامل رئيس المخابرات الحالي ومحمود السيسي النجل الأكبر لقائد الانقلاب. لم يكن هناك جديد يستدعي إعادة نشر التقرير. لم يحدث شيء حينها يجعل رويترز تستدعي التقرير من الأدراج مرة أخرى وتسب في الحديث عن القتل خارج إطار القانون وأحكام الإعدام الجائرة، والدولة التي غيبت كل مؤسساتها ولا يتحكم فيها إلا 3: السيسي وابنه ومدير مكتبه. كان هذا في 1 أغسطس، وبالأمس بعد 3 أيام فقط من التاريخ السابق حدثت العملية الإرهابية البشعة والحقيرة بتفجير ضخم أمام معهد الأورام في وسط العاصمة، وعلى بعد دقائق من أكبر تجمع للسفارات في القاهرة ومنها السفارة البريطانية. 20 مواطن مصري قتلوا، نحتسبهم شهداء عند رب العالمين. أكثر من 45 مصاب. حادث بشع ومؤهل تماما أن يحمل للإخوان كما يحدث تماما من 5 سنوات في أي بومبة بتفرقع في القاهرة. هكذا تعود الشعب والعالم منذ الانقلاب، حتى لو كان الحادث الإرهابي يحدث في نيوزيلندا. حضرتك ترى أن هناك علاقة يعني بتوجه عناصر من تنظيم الإخوان إلى نيوزيلندا باستفزاز التيار اليميني؟ هل يعني تربط هذه أو يعني الاتجاه من يعني الجماعات الإرهابية إلى نيوزيلندا بهذا الحادث الإرهابي؟ بلا شك. وعايز أقول إن إذا كان جماعة الإخوان فعلا راح نيوزيلندا، إذا كان جماعة الإخوان لهم أنشطة في كل مكان. مش بس أي حادث إرهابي، أي تسريب امتحانات، أي تسريب مية، سد مجاري أعزكم الله يشيلوها الإخوان فورا. لكن عملية إرهابية قذرة من هذا النوع فضل الإعلام يتجاهل ويراوغ ويهون أو يعزو الحادث إلى اصطدام مروري نتيجة سيارة كانت تمشي عكس الاتجاه، مما أدى إلى ضحكات شعبية مصرية سمع صداها في طرابلس في الشمال الغربي من ليبيا. حسب البيان اللي طلع كان بسبب سير عكس الاتجاه في شارع كورنيش النيل. الانفجار فظيع ده كان قدام معهد الأورام، ده كان نتيجة ان عربية دخلت في المعاكس فخبطت في 3 عربيات، فده ادى لانفجار جامد جدا. الحادث مروري، شخص مستهتر متهور قرر ان هو يمشي عكس السير فتسبب في هذا التصادم اللي تسبب فيه انفجار. وكان مصدر امني قد افاد بان الحادث وقع بسبب سير سيارة ملاكي عكس الاتجاه بطريق الخطأ على كورنيش النيل. يعني ارجوكم مرة تانية بوصي حضراتكم ان احنا نلتزم بالقواعد المرورية. بل إن الموضوع وصل إن كل المواقع الإخبارية نشرت تقرير مخابراتي عن التحذير من السير من السير بالسيارة عكس الطريق. لكن بعد كل الاضطراب أو التخبط، بعد 16 ساعة كاملة السيسي عزة والداخلية طلعت بيان جديد قالت إنهم الإخوان اللي عملوها، وتنفس حينها الشعب الصعداء. لكن ظلت التساؤلات. خد عندك، لماذا كل هذا الاضطراب؟ لماذا لم تعلنوا منذ البداية أنهم الإخوان؟ بل وهو الأهم، لماذا لم تعلنوا من البداية إنها حادثة إرهابية مع إنها كانت واضحة لمن كف بصره حتى؟ ولماذا الحوادث اللي الشعب على يقين إنها مش إرهابية يتقال عليها فورا إنها إرهابية والإخوان عملوها، واللي باين تماما إنها إرهابية زي حادثة الليلة يتقال عليها حادث سير؟ وما هي نوعية المعلومات التي لدى المخابرات البريطانية واللي خلتها تطلع بيانات وتوقف طيران وتشير إلى إرهاب سيحدث قبل أيام قليلة؟ وما علاقة هذا الإرهاب بعباس كامل ومحمود السيسي اللي رويترز أعادت نشر تقريرهم من 3 أيام؟
هل كانت بريطانيا مثلا تمتلك معلومات عن صراع عنيف بين الأجهزة في مصر في ظل استعباد السيسي وابنه عباس كامل لكل الأجهزة الأمنية وحرمانها من كل المساحات التي كانت تتحرك فيها بأريحية؟ أم هل وصلت معلومات إلى المخابرات البريطانية بأن عباس كامل ومحمود السيسي ومن وراهم المخابرات المصرية شكلا كانوا بيخططوا لتفجيرات عند السفارة البريطانية تحديدا لضغط مصر على بريطانيا عشان تجبرها أنها تعتبر الإخوان جماعة إرهابية؟ ومن أجل هذا كما يقول المتسائلون استبقت بريطانيا بهذه التقارير لتخبر مصر أنها تعرف ألاعيب الانقلاب القذرة. وده كان سبب ان الحكومة المصرية اتأخرت في انها تشيل الحثة للإخوان او تقول عنها انها إرهابية، لان عارفة ان بريطانيا هرشة الحكاية. في كل الأحوال البسطاء والمطحونين والغلابة بيدفعوا الثمن دايما كالعادة. لا جديد، عشرات الفيديوهات، الصور، الحكايات للمسحوقين والمرضى والقتلى من هذا الشعب الذي تجبر عليه عسكره بشكل غير مسبوق. اللهم اقسم ظهر من أراد بهذا الشعب سوءا. خالص العزاء لشعب مصر ولأهالي من نحتسبهم شهداء، وخالص الدعوات بشفاء المصابين، ولا عزاء لعصابة باغية أو غلت في القتل والتنكيل والكيد للشعب. ولا نقول إلا كما علمنا رسول الله: إن العين لتدمع وإن القلب ليحزن وإنا لفراقهم لمحزونون. الله غالب.